السلام عليكم لي جيمر، معكم فارما جيمر. اليوم فيديو جديد ومعاه جو جديد تاني، ان نوفو جو. هاد لو جو لقيته في لو جيم باس، سيتي فريمون اون ديكوفيرت وعجبني بزاف بزاف بزاف. جو هذا سي ذا كيرس اوف ذا ديد جودز. هاد لو جو سي ان روغلايت كيما اديس، شاولي تري ديفيرون على اديس في لو كوتي تاع لو جيم بلاي تاعه. لو جيم بلاي تاعه لي تري اكزيجون، سي با فاسيل باه تميتريزيه. لو جو بوكو بلوس في لو جيم بلاي يشبه لي سولز، كيما سيكيرو، دارك سولز، بلود بورن. جماعة عليه تعرف لي جو فروم سوفتوير عارف على واش راني نهدر. هاد لو جو مغاديش يعجب الناس بزاف باسكو لي ديفيسيل و لي اكزيجون، ماشي ساهل تميتريزيه. كيما تميتريزيش اوتوماتيكمون ما غاديش يعجبك لو جو. وهذه هي لو جو، عندك بليزيور صال تدخل فيهم، و اشاك فوا تاسيي تافونسي لو ماكسيموم بوسيبل. و اشاك فان دو نيفو عندك لو بوس، كل ما غادي تربح بوس يخرج لك بوس جديد. شغل هي رايحه ليستوار تاع لو جو. ما كاش استوار، هاد هي العبسه لوبسيون لي فيه. بالك لو سيل بوين نيجاتيف لي شفته فيه سي كو يا با اون استوار اللي تخليك تاكروشي. شغل جوست هاد السيد هذا يدخل في هاد لي طومبل وغادي اكسبلوري، يا با اون استوار بريسيز. لو جيم بلاي كيفاه داير؟ عندك تحت كرعي هنا لتحت راك تشوف سي لي بوين دونديرونس، ليسكيف تكونسومي لونديرونس. عندك لارب سكوندير تدي لك اون اونديرونس، و اشاك فوا يقلك تمشى بلا طوش باسكو لا طوش هي راهي توري لك لي بياج. فوالا عندك اون ارم برينسيبال، ارم سكوندير، اون ارم ا دو مان. سي اون ارم لي شاك اتاك تاعها تاني تكونسومي لك لونديرونس. عندك لي باراد، لي زيكسيف بليتو، هاهي اون اسكيف تكونسومي لك لونديرونس توجور. وعندك لي باراد. دونك سي بور سا قلتلك لي ديفيسيل، باسكو يقدرك تكوردوني ما بين اون اتاك اون اتاك وين اسكيف، و بلا ما يروحولك لي بوين دونديرونس. لي لاعبين لي دارك سولز على بالهم المعاناة تاع هاد لو سيستيم، سي با فاسيل باه تميتريزيه. عندك دي غولي كيما هادي، صدير اشاك فوا تعطيك ان افونتاج. دونك فوالا لو جيم بلاي تاعه الي كومبلكس شويه، صدير يدي الوقت. مام انا صدير ملي ديكوفريته عندي كيلكو جور، جي با ما قديش ندير ان فيديو باسكو ما ميتريزيتهش غايه. ولا فيريتي حتى لدرك مازال ما ميتريزيتهش. سيتي لو سيستيم دو باراد شغل ها شويه كومبلكس، شغل يقلك لو بون تايمينغ. هذاك لو تايمينغ تا زهرك ماشي تا زهرك زعما، سي ان كاستيون دو سكيلز. مي انا شويه لي سكيلز ناقصين زعما، جو ميتريز با اسي. العفسه اللي نكرهها. عندي هنا شغل كاين ان بونيس راه مورد الحيط، مي الحيط هذا شغل يهدموه دي زارم لورد وانا ما عنديش هذاك الارم. شغل عندي غير هاد لا لونس، هاد لا لونس ما دير والو. معليش سي با غاف. شوف لتحت كاين بار دو في، والكوتي دروات كاين هذيك لا باغو موف. هذيك سي لا ماليديكسيون. اشاك فوا تدخل ان نيفو، جا نيفو اون شومبر، عندك لا ماليديكسيون غادي تعمر غير بشويه. كي تعمر هي تعطيك اون ماليديكسيون، سا ديبون كل خطره واش فيها. صادير و ميم طون تعطيك اون ماليديكسيون ان ماليس، و ميم طون تعطيك ان بونوس. صادير دي فوا تقد تعطيك حاجه تعاونك تاني زعما سيستيم شباب. كي تلحق لا سانكيام ماليديكسيون غادي الدم تاعك يقعد غير ينقص حتى تموت. دونك سي ديفيسيل باه تميتريزيها. دونك دو بريفيرونس كاين هذيك كاين لي زينمي عندها شحال من تيب داتاك. كاين لي زينمي اللي عندها يدير لك ديزاتاك فيزيك كيما هادو. كاين انمي اللي يدير لك ديغا دو ماليديكسيون معاها اتاك فيزيك، صافي يعطيك في زوج. فريمون جو شباب زعما انا اكروشيت معاه غايه في لو جيم بلاي تاعه، عجبني كاع بزاف. لي بياج تاني كاين دي بياج كيما دروك عطاني الديغا. قلت لكم ما عجبني بزاف زعما فريمون رشقه، شغل لي دوموندي منك اشاك فوا تاميليوري روحك باش تقد تلعب غايه. عكس تاع اديس شغل كل ما تلعب اون غون كل ما غادي يسهل عليك الجو ابري. هذا لا،
فو فريمون نتا لي تاميليوري روحك، باسكو لي بونيس اللي غادي تربحهم ماشي حاجه كبيره اللي تخلي السيستم قاع يتبدل، لو جيم بلاي يتبدل عليك. ديجا يلا راني لعبها شحال من خطره، كون ما تميتريزيش غايه الجيم بلاي غير فوتها زعما تاع تجيك ربحه ساهله ولا غير نساها. فريمون تري اكزيجون. فيه لي زارم بزاف، هذا اللي عجبني، عنده غروند فاريتي تاع سلاح وتقدر تاميليوريهم ايتو. كيما هنا فوالا هادي سي بومب، غادي نديها نفهمكم شنو قلت لكم قبيل. هاي شغل هنا راه عندي بومب، الحيط هذاك نقدر نهدمه، الور كو بلا لونس ما نقدرش نهدمه هذاك الحيط. فوالا دونك جيسبر يعجبكم نتوما تاني. جماعة اللي تبغي لي ديفي، اللي يبغي يكون ان جو اكزيجون وني يمد المير تاعه لي ديغا، سي لي ديغا غراتوي هذا. كوم جماعة اللي يبغي لي ديفي، يبغي جو لي يحس روحه باللي راي افونسي و تري ساتيسفيزون على بالك كي تميتريزيه غايه، شغل تتمتع بديك تاع كي تربحهم. وانا راهم دايرين فيها حاله بلي ديغا. بون زهر دي فوا لي راه نجيبها شابه، دي فوا يماساكروني بالخف. سي اون كاسيون دو كونسونطراسيون، صافي سي ان جو لي يغلق تكون فريمون كونسونطري معاه باه تقد تافونسي بيان. سينون تاع هكا تحكي وشغل راك تلعب وترشق شويه صعيب. فوالا هذه هي الماليديسيون اللي قلت لكم عليها، باسكو عملت لي لابار كوفر بيجي. شا غادي يعطينا لي كوفر سون سيلي اي ديكلونش اون اتاك، دونك هادو يقولك باري دير اون باراد باه تدي شاكين في الكوفر، و ميم طون يعطيك ان بونيس معاها. لي كوفر يعطيك ان ايكيبمون سوبليمونتير. فوالا سي ان اكزومبل على التيب تاع لي ماليديكسيون. المير ارم تاعي اللي نبغيها بزاف هاد لاخر سي لو فوي. يا صاحبي لو فوي يدير لي ديغا بزاف. ريكيبيرو اون ريليك. كاين لي بوين دو كونستيتيسيون يزيدولك في الدم، لي بوين ديكستيريتي يزيدوك في لي ديغا تاع لي زارم، لا بيرسيبسيون يعطوك في لي بونوس تاع لي ريكومبونس اللي تلقاهم سيرتو الذهب. بون كيما فهمتكم هنا في الظلمه اللي قلك توجور لا طورش عندها انا نسيت لو كونسيبت تاع لا باراد ها هو. فوالا في الظلمه قلت لك ديكوفري لي بياج، و ميم طون لي ديغا ناقصين باسكو في بليتو في لا لوميير ديكوفري لا بياج وتكون عندك بليس دو ديغا كي تضرب. في لي تينيبر لا غادي يكونوا عندك لي ديغا اللي يديرهم لك لي زينمي كثر. ايسي اون باراد ما تحشمناش، خاطرك تاني كوفر كيما هاك. والله جاب لي رقاد. نات اميليور لي ستاتيستيك. بون ايسي ما نديرش فيديو طويل، صادير جوست باه ديكوفرو الجو كيفاه داير. ماذا بيا كون نقدر نوصله للبوس. او شغل هذا انمي كي داير لي زينمي يقولهم ليليت، لي زيليت هادو فري واعرين، زعما كون ما تكونش باري غايه وكاع يعذبك. سي لو ميم، ما عندنا ما نديرو بيه. انا الحيط هذاك راه باين طايح عشوق. اوي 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 ضربت روحي. ريكيبيرو لي بونوس. داب فريمون تحقق باسكو بيه غادي تشري زاميليوراسيون، تشري بيهم السلاح، تشري بيه لي روليك، تشري بيه شحال من حاجه.
سي بريسك لا موني برينسيبال. عشتهم لي بياج كنت في الظلمه ما شفتش لي بياج بلاهم كاينين تحت. الو فيه لا يعجبني يبغوا لاكوط الفم مليحه. جو سي با نسي باغي نسي نلحقكم للبوس. غير ربي غير ربي غير ربي. اوه صاحبي محال نلحق للبوس على حسب راني نشوف سولي ديغا راني بزاف دم راه قريب يكمل. مي معليش اون توكا بلوز امبورطون هو تدو ايدي على لو جو. ما يهمش انا نربح ولا نخسر سي با امبورطون. المهم نتوما تشوفوا لو جيم بلاي كيفاه داير اسكو يعجبكم ما يعجبكمش. اون دوزيام ماليديكسيون تديروا فيها حاله بالضرب اوتخ طورش. دروك هنا لا طورش تاعي ما غاديش دير الضوء كيما قبيل مي او ميم طون صاي صادير لي زينمي ما غاديش يقعدوا يديروا لي. هاي هادي هي لاصال اللي غادي نموت فيها. هادي نغارونتيلكم كيما قالك داك. معليش نسيو نديرو الماكسيموم. اوب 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 فوالا هذه هي. كنت عارفها بلي غادي نموت باسكو هاد لاصال جامي قديت نغلبهم فيها. شغل يقلك هذاك باش تدي هذاك لو كوفر اللي ما تسيبي اوكان ديغا وانا مازال مانيش حتى لتم. دونك فوالا كي تكمل يعطوك هاد لو طابلو هذاك لا بروغريسيون تاعك لو طون دو جو شحال ديت تذهب يعطيك كاع لي ستاتيستيك لي كاين. فوالا هذه هي سيتي لو جيم بلاي ديكوفيرت دي جو Curse of the Dead Gods. جاسبر يكون عجبكم وتكونوا تمتعتوا شويه معايا اليوم. سيتي ان فيديو بوكو بلي تكنيك زعما هضرنا على لو جو بوكو بلوس مي معليش لا بروشين تكون شويه فان شويه ضحك شويه سيريو. وهذه هي كان معكم فارما جيمر والسلام عليكم.